السلام عليكم. نشوفوا la partie الاخرى في l'onglet ديال accueil، يعني هاد la partie الاخيرة هادي في هاد l'onglet هذا قبل ما ندوزو l'insertion. بالنسبة لهاد la partie هادي نحاول اننا ندير واحد travaux pratiques. هنايا غنسيليكسيوني هاد الجوج وغنديرهم copier وغنمشي ل Word وغادي ندير coller. عندي titre، عندي paragraphe. هاد les styles هادو فهما راه ساهلين. اشنو كيديروا؟ كيسهلوا عليا الخدمه. مثلا كتبت واحد ال rapport كبير، titre باغي نديرها مثلا باللون الاحمر، ماشي كل ساعة ندير اللون الاحمر اللون الاحمر اللون الاحمر، ومرة نكون درت 12 هنا في la taille، مرة نكون درت 14. داكشي علاش كنستعمل هاد les titres هادو. وكذلك هاد les titres كنستعملهم ولا هاد les styles هادو كنستعملهم مثلا بندير table des matières، غنحتاجهم في التمرين ديال table des matières، الفهرس باللغة العربية او جدول المحتويات. نبداو على بركة الله. اشنو غادي ندير؟ غنحتاجو ال paragraphe، غنديرو هاد ال normal هادي. غنجي لهنا غنسيليكسيوني على هاد ال normal، وغنجي هنا كذلك وغنسيليكسيوني على هاد ال normal هادي. مثلا هاد style هذا ما مقنعنيش، انا بغيت شي style واحد اخر. كنجي هاد normal كندير le bouton droit، كندير modifier، وهنا كاين عندي الاختيار. مثلا بغيتو يكون italique، ياك؟ اللون نخلوه نيت هذا اللون هذا غادي نديرو مثلا Times New Roman. هنايا غادي نخليه justifié، هنا غادي ندير ليه واحد كيحز واحد شويه، نخلي ليه واحد الهامش كيما شفنا في هادشي اللي كاين. هادو هنايا ديال les deux paragraphes راهم هادو، وغندير OK. هاهما كاملين تغيروا، شفتو هاد ال paragraphe هاهما كاملين تغيروا. غادي نشوفو les titres، يعني فاش كتكليكي هنا وكتكليكي normal وكتكتب ال paragraphe ديالك، une fois كدير التغيير فراه كيتغير. ولكن واحد الحاجة هنا باش تفهم ليا علاش ما دارتش justifié، ها هي راه مديوره هنايا. علاش ما دارتش justifié؟ خاصني نديرها من هنا، ما دارش من هنا automatiquement، خاصها دار من هنا. كاين اللي بتخدم عنده، كاين اللي ما غاديش تخدم عنده. انا ما عرفتش علاش بالضبط ما خدمتش عندي، ولكن راه غادي كتخدم. هنا هذا عنوان مثلا اولي، غنجي لهنا هذا عنوان ندير بحال هكا وعطاتني هذا ال modification ديالو، غنديرو باللون الاحمر مثلا، ها هو، وغندير OK. غنجي لهنا غنكليكي عليه، وغنجي لهنا وغادي نكليكي عليه. هذا هو style اللي نقدروا اننا نخدمو به. راه نمشيو نشوفو la recherche. La recherche مثلا هاي خرجت لي هنا la recherche. كاين اللي بتخرج ليه barre واحد ال pop-up هنايا، كاين اللي خرج لي على هاد الشكل هذا. ندير مثلا it، الكلمة ديال it كاينه عندي 12، ها هي كاملة اللونات اللي هنايا، شفتوها؟ كذلك يعني اي كلمة بغيتي الا وكتخرج. راه ندير remplacer هاد it هادي، ها هي la barre اللي قلت لك غادي تخرج، شفتوها؟ تقدر انك دير contrôle H ربما وغادي تخرج. Remplacer هاد it مثلا بنديرها ب qui بحال هكا، وندير remplacer هنا. Remplacer كتديك بوحده بوحده، remplacer tout كاملة كتصايب ديك 12 حاجة كاملة كتصايب لك. هيا it تبدلت qui i qui i qui i qui i وغادي بحال هكا. صافي مفهوم. هادي بالنسبة la sélection، هادي لا بيت الصفحة كاع الصفحات كاملين. هادي لا بغيت sélectionner les objets مثلا ديرهم بحال هكا وتسيليكسيونيهم les objets، سواء كانت صوره او لا forme. هادو الا بغيتي تسيليكسيوني les textes، وهادو les sélections كل وحده بوحدها كديرهم afficher وكيكونوا عندك خارجين هنا دوك les objets. هذه هي نهاية هذا الدرس هذا، راه كان سهل جدا وباين. اللي عنده شي سؤال ما ينساش يتواصل معايا ويصيفطوا ليا. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.